يا شباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في chaîne مخ الهادرة. فيديو اليوم spécial شوية. حاطط توا 7 متاع العشية ال live متاع قرعة كأس العالم للأندية 2025 اللي فيها bien sûr الترجي الرياضي التونسي. إن شاء الله باش نحاول نعمل réaction على القرعة هذيا، على الأندية اللي في يجيو l'Espérance. نتفرجوا مع بعضنا bien sûr ونحكموا شكون الجمعية اللي في تجي l'Espérance، شكون لا، est-ce que جمعية باهية مش باهية والجو هذاك الكل. حاجة ماهيش عادية، حاجة spéciale شوية، ما تعملش كل مرة. مش كل مرة l'Espérance ضامنة كونها ترجح كأس العالم للأندية. Édition spéciale وحاجة باهية على الآخر، نشوفوا l'Espérance شرف ال drapeau التونسي. كيما حكي رياض بنور اليوم في راديو من راديوات، قال كونه باش يصير مريول خصيصا لكأس العالم للأندية، هذه حاجة عادية أي جمعية تعملها، كيما déjà صارت كأس العالم للأندية قبل في قطر مع l'Espérance وكل عملت مريول spécial. لكن قال باش نكتبوا في عوض احنا الترجي نكتبوا احنا تونس، والحاجة ذي حاجة باهيه على الاخر واللي هي باش تسوق بها البلاد نتاعنا. donc ان شاء الله باش نواكبوا توا القرعه. حاط ال PC قدامي نتفرج في ال live ونحكموا على شنو القرعة باش تجي. انا من رايي شباب، هنا فما deux types نتاع عباد. ال type الاولاني اللي يقول لك راهو برجولية l'Espérance لازمها تتعدى deuxième tour، l'Espérance لازمها تربح برشا فلوس، هي déjà ال participation كهو سمعنا برشا عباد تحكي عليها، قالت كونه ما بينات 50 مليون دولار. فما الصحف الأوروبية والماركا الإسبانية وكل قالت كونه ما بين 30 و70 مليون دولار. يعني مادام ما ثماش رقم واضح، يعني باز ما هوش الرقم هذايا صحيح. donc الحاجة اللي بالرسمي نعرفوها sérieusement ونعرفوا ال somme الحقيقية اللي باش ديكلاريها فيفا وقت اللي تكمل les sponsors الكل نتاع ال compétition هذيا. مانيش عارفين توا، فما زوز اعلنوا عليهم، هما البنك الامريكي وفما DAZN هذيك اللي هي باش تنقل مباريات الكل مجانا على اليوتيوب normalement والا على المنصة نتاعها على ال site web. donc هذوما زوز توا موجودين les sponsors نتاع الكاس العالم الاندية 2025. نستناو ان شاء الله اكثر sponsors، وكل ما يكثروا سبونسورات اكثر وال somme نتاعهم والدزه نتاعهم تكثر، كل ما المداخيل والمرابيح نتاع الجمعيات يكثروا. bien sûr الحاجة اللي متاكدين منها راهو مادام وصلوا الجمعيات الكبار لعبوا واقتنعوا بالكاس العالم الاندية ذيا، يعني باز فما مداخيل كبيرة على الاخر. نعرفوا كونه هما مش مستحقين فلوس، جمعيات كيما ريال وبايرن و PSG والجمعيات الايطالية والاوروبيه وحتى الامريكية اللي هما تسميو الشهر البيس par rapport للجمعيات الاوروبيه، لكن quand même عندهم برشا فلوس، ما يستحقوش فلوس. احنا الجمعيات الافريقية اللي نستحقوا فلوس. لكن édition spéciale، امريكا، تحضيرات كبيره، برشا حاجات مزيانه. نستناو ان شاء الله باش نشوفوا الاجواء نتاع كاس العالم هذيا. donc برشا تحفيزات للاندية اللي باش يشاركوا، برشا مليارات باش ياخذوهم juste على ال participation هكا. كي يخرج ال nombre صحيح نخرج نحكيو عليه. ما نحبش نعطي ال nombre من راسي كيكا juste باش نظهر العباد كونه جبت هكا scoop ولا جبت معلومة حصرية. نستناو معلومة صحيحة ونقدمها لكم. ما ثماش علاش نتسرعوا، نفرجوا حسيروا مع بعضنا. نحاول ان شاء الله نقص المقاطع باش ما يكونش الفيديو طويل برشا. نحكيو توا déjà انفانتينو رئيس الفيفا قاعد يعمل في l'introduction نتاعو، قاعد يقدم في ال compétition هذيا والاجواء الكل. donc وقت اللي نسحقوا باش نحكيو تو نحكيو. نحكي لكم ساعة توا على les deux types اللي حكينا عليهم من الاول. ال type الاولاني نتاع العبد اللي يقول لك برجولية l'Espérance راهي مش تشارك كل يوم، لازم تجي جمعيات كبار نتاع العالم الكل. جينا ريال مدريد في ال poule الاولانية، جينا مانيش عارف انا اليوفي في ال poule الثانية، الثالثة البوكا والرابعة bien sûr l'Espérance. يجيو اقوى جمعيات وخلينا ننافسوهم ويصير ما يصير، ناكلوا score، نربحوا ونتعثروا ونخسروا، فضيحة مش فضيحة ما على بالناش، المهم مشاركة في كاس العالم للاندية contre جمعيات كبار وجمعيات تاريخية اللي ماكش باش تواجههم كل يوم. هذه راهي نقطة مهمة برشا، خاطر قبل نشوفوا في التسعينات والثمانينات تشوفوا الترجي وجمعية تونس الكل بصفة عامة يلعبوا ماتشات وديه contre جمعية اليوفي، لازيو، ماناش عارف انا في اسبانيا، في البايرن في المانيا، في فرنسا كيف كيف مارسي وليون وكل و PSG. لكن توا نقصت شوية الحكايه، نقصت برشا مش نقصت شويه. قليل وين نلقاو جمعية نتاعنا يلعبوا ماتشات amicales ولا ماتشات احتفالية نتاع مئويه، نتاع 110، 105، 90 سنة والجو هذاك الكل. donc فرصة باش تواجه الاندية الكبار، وهذا ال type الاولاني. ال type الثاني يقول لك يا خويا. ما لازمش l'Espérance تخرج بفضيحه. سي احنا مشينا وفرحانين وعاملين جو، توا عام كامل نحكيو عليه كاس العالم الانديه، مش نجيو في الاخر وناكلو score من عند جمعيات كبار هذوما ونخرجوا بفضيحه ونوليو تكركير، يعني يضحكوا علينا الجمعيات surtout الافارقة اللي موجودين معنا في القارة ذي اللي ديما نعملوا جو مع بعضنا، et surtout bien sûr نحكيو على بلادنا في تونس، التنبير والضحك والجو هذاك الكل. هذوما الشباب زوز انواع نتاع المكشخين الموجودين توا وخموا على القرعة كيفاش يجي بالضبط. donc انا الحق تاع ربي من النوع الاولاني اللي راهم مش كل يوم تواجه الريال، بايرن، السيتي، ريفر، بوكا، جمعية هذوما الجمعيات الكبار، اليوفي. لازمك تجيك فرصة تستغلها، تعمل اللي عليك. صحيح هنا فما حاجة مهمة برشا واللي هي est-ce que الترجي توا حاضرة باش تواجه جمعية هذوما والا لا. الميركاتو الصيفي اللي صار اللي فات يكفي كافي انه يكون مريقل، ملعبية مريقلين، الامور كل واضحة، شنو البوستوات الناقصة وشنو البوستوات المريقلة. هذه باش نشوفوه ان شاء الله بالوقت. عندك ميركاتو شتوي وعندك ميركاتو spécial 10 ايام للكاس العالم الانديه. برجولية شباب ما كنتش نحكي على ال trophée جمله، trophée بالرسمي ماهوش عادي. يحكي توا انفانتينو قال لك مكتوب فيه les continents الكل، القارات الكل، les fédérations ات الكل نتاع العالم، الاسامي نتاع البلدان المشاركة الكل ونتاع الجمعيات كيف كيف، باللغات الكل، العربيه، الانجليزيه، اللي تحب عليه انت الكل موجود. ويعمل لك ويحط مفتاح ويحلوا مشيرة التلانية. بالرسمي لوجو شباب ماهوش عادي، لوجو اسمع trophée ماهوش عادي. وكما قال R9، يعني هذايا مش باش نجم يهزو capitaine واحد، لازم يهزوه زوز والا ثلاثة مع بعضهم، خاطر بالرسمي ظاهر زين على الاخر. و ما تنجمش تشنقلو trophée هذيا، بالرسمي نتاع تقعد تتفرج فيه هكا وليت هذاك تهز ال coupe du monde des clubs، تهز مثل الريال، ما لازمش تمسوه، لازم juste يحطوه في كادر هكا يسكروه ويقعدوا يتفرجوا هكا. روعة ولا روعة برجولية. نبداو توا بتفسير القرعة كيفاش تصير، واللي هي كما تعرفوا أربع مجموعات. المجموعة الأولانية أقوى أربعة معناتها في القارة الأوروبية موجودين، ترتيب نتاعهم من واحد لأربعة، ومن واحد لأربعة اللي موجودين في القارة الأمريكية كيف كيف. في ال poule الثانية من 5 ل12 الترتيب نتاعهم الكل موجودين. القرعة الثالثة المرتبة الأولى والثانية متاع الكونكاكاف، متاع الكاف ومتاع آسيا. وفي ال poule الرابعة اللي فيها الترجي المرتبة الثالثة والرابعة متاع الكونكاكاف، متاع القارة الأفريقية ومتاع قارة آسيا. والحاجة اللي نعرفوها أكيد يعني مش باش ينجم l'Espérance يواجه الأهلي وإلا الوداد، وكيف كيف الوداد والأهلي مش باش ينجموا يواجهوا سان داونز. يعني ماكش باش تنجم تواجه واحد من القارة نتاعك وما تنجمش تواجه فريق من البلاد نتاعك bien sûr كان فما، سواء احنا الافارقة والا الاوروبيين. احنا الافارقة ما فماش، المغرب عندها فريق واحد الوداد، تونس فريق واحد الترجي، مصر فريق واحد الاهلي المصري، و South Africa فريق واحد اللي هو سان داونز الجنوب افريقي. البقية الكل اوروبا معناتها فيها من كل بلاد presque زوز فرق اللي هم معروفين، يعني ديما تلقاهم ال top نتاع الليجات الكل نتاعهم. و Champions League bien sûr متسمي على الريال، على البايرن، على الاسامي، السيتي والاخرين الكل اللي تعرفوهم déjà موجودين. اه يا شباب لنا عودة، بدينا بالشابو توا الرابعة، روميرو بريتو باش يبدا يسحب في الكور، بدي يعطيني الاسامي نتاع الفرق، نشوفوا l'Espérance يمشي يجي بالضبط. يا ستار استر. اول poule، اول poule، اول poule، non سلكناها، انتر ميامي، انتر ميامي. به ساعة نحكيو شوية على البولات تعديو قبل حتى يوصل دور l'Espérance، هذا نشوفو الثاني شكون باش جماعي باش تخرج. نحكي ونشوفو نلقاو برجولية الفريق اللي حبيت نواجهه انا شخصيا حبيت ريال مدريد واللي هي في ال poule الاخرانية. الحق نتاع ربي صعيب شوي، انا حاسس صعيب كون المكشخة تقعد حتى الاخر tour، يعني باش اسمها يخرج صعيب شوية. انا هكا رايي تنجم تظاهر وتجي في الاخر، لكن برسمي poule كاسحة على الاخر فيها الهلال السعودي والريال وسالزبورغ. bon سالزبورغ حبيتها. مع الريال ومعها l'Espérance وجمعية اخرى متوسطة ضعيفة، بالرغم ما ثماش متوسط ضعيف في الجمعيات هذوما، لكن هذيك هي، ما نجموش نكورو contre السيتي على خاطر déjà وداد كازابلانكا موجودة غاديكا. ما نجموش نواجهو، معناتها نلعبوا مع بعضنا احنا افارقة في نفس ال poule. احنا ولا سان داونز سوا، اللي باش يجي الاولاني هو اللي باش يواجه ما تبقى من الفرق هذوما الكبار. donc كان نتبعو ونشوفو الفريق الثاني: PSG، اتلتيكو مدريد وبوتافوغو. هل l'Espérance باش يجي في ال poule الثانية والا لا، وتواجه بوتافوغو اول partie ولا لا؟ سلكناه مريكل. عندك بايرن في ال poule الثالثة، تشيلسي في ال poule الرابعة، انتر خامسة، بوروسيا السادسة، سيتي لي، وريال الاخرانية الثامنة. ايه تنجم تقول poule فيها تشيلسي poule باهية، ليون وفلامينغو، poule اللي فيها انتر مونتينيري اللي عملناها قبل وريفر بليت. يعني ريت كيفاش قد ما تحاول تحصر ماكش باش تلقى poule سهلة كلها، معناتها سهلة ومسيبة وماشي في الثنية كونك باش تعدل deuxième tour. deuxième tour انا pour le moment حكيت لكم من اول فيديو، انا من نوعية اللي type نتاع العباد اللي نحب نواجهو احسن جمعيات وما على باليش نمشي يصير بالضبط. juste يا خويا انت شاركت وعندك عام تستنى، و déjà باش تاخو معناتها فلوس منحة كبيرة برشا مالية باش تفرهدك على الاخر surtout. يعني ça va، هزيت تحب عليه، donc كور contre الاكبر الجمعيات اللي تنجم تواجههم وخلي اللي يصير يصير، خاطر ماكش تلعب لهم مرة أخرى. تقعد خويا تقعد لك تاريخ، surtout édition هذي spéciale على الاخر. ونصور à partir من édition هذي باش تشوفوا حاجات كيما هكا، نشوفوا كل édition أربع جمعيات في l'Afrique، les quatre champions الأخرانيين، وإلا كيما هكا معناتها يهزوا زوز الأخرانيين، و بعد تشوفوا في ال rank يعني شكون الثالث والرابع في القارة الإفريقية ذيك هي. donc الفريق اللي بعده l'Espérance تنجم تطيح هي توا في ال poule نتاع normalement PSG ال B، PSG اتلتيكو، كيف PSG اتلتيكو زوز كاسحين. اي ترجي ولا ترجي، اوه فلامينغو تشيلسي ليو، باهي باهي تروح باهي. bon كيما قلت انا تشيلسي باهي برجولي، تشيلسي باهي، تشيلسي باهي. فلامينغو الحق مانيش نتبع فيها، لازمني نتبعها ونشوفها. وليو كيف كيف فريق تصور عادي جدا. ديتو احلى اليكس. اسمه شو يحكي على Espérance. As I said before, they are dominated African football together with two other teams. So dominate, yes. They have a good chance to go to the second round, and they have a good team, good coach. So that completes Group D. Esperance. دي سيبيع وروح، اما الحق ما فهمتش علاش راتا ال groupe B. Alessandro. Merci, my friend. ميرسي. So, Romero, please go ahead. donc هكا شباب وصلنا عرفنا ال poule نتاع l'Espérance. كما قلت لكم صعيب شوي كان توصل اسم l'Espérance للاخر ونتيحوا contre مع الريال، صعيب شوية هكا حسيت، وهذاك اللي صار بالضبط. donc l'Espérance في ال poule الرابع groupe D، فلامينغو تراجي تشيلسي وليو. الحق انا نراه نجمو نمشيو deuxième tour facilement كان بالرسمي نجيبو ملاعبية كاسحين ونحسنو من الفريق، surtout النقائص تاع الجمعية، خاطر déjà هكا ماناش خايبين، juste لازم تحسنو كهو. ماميلودي سانداونز déjà هاي كيف كيف خرجت، حسيت كانوا باش يخرجوا مع بعضهم حتى انا كيما صار déjà في ال poule الاخرى، ما مش مع الاهلي والوداد، مع الوداد والهلال السعودي خرجوا مع بعضهم في الاخر groupe G و groupe H. هكا سوا كملنا الفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. like commentaire في ال poule نتاع l'Espérance، est-ce que عجبتكم ولا ما عجبتكمش، نجمو facilement نترشحوا deuxième tour والا صعيب شويه. donc نستنى برشا رايكم في les commentaires. bye bye، نتقابلوا في فيديو جديد.